صار مجاني يابا، رجلي رجلي صار يابا، يا ابويا يا ابويا. سلامات، خبرك شي عيني؟ ايش بيك؟ ما تقولي ايش بيك؟ ما تشوفين عدل؟ يا عيني، انت ما شفتك. يا ابويا ست اماني، انا معجب بيك. الله يسلمك. واريد اخذ وياك سيلفي. ايه ما يخالف، ما عندي مشكله، بس ان شاء الله في المستشفى مكسر انت. ايش بابا، يا مستشفى يا مستشفى؟ ابويا هناك بالمستشفى ياخذون سيلفي رجلي، دخلنا ناخذ سيلفي هنا عيني. يا سيلفي بس شنو؟ غير ياخذ لك اشعه. بابا هم عندنا اشعه؟ لك عيني السيلفي سيلفي، لك عيني، الشرطة وينها يابا؟ يلا يلا. يلا عيني يلا عيني. تليفونك شو؟ نامي. الله، شنو؟ العفو، الشرطة وين الشرطة ترى؟ يلا يلا يلا. يلا حياتي. جالكسي. اي لك عيني جالكسي حبيب وياك، ابتسمي حياتي، ذبي شعرك على صدري. الشرطة وينها؟ يلا. فدوة شكو حياتي، شكرا. اي هاي اي. بعد ماكو شيء؟ لا. وانت يا اخي ما بيك. آه رجلي، الشرطة الشرطة رجلي. دير بالك دير بالك من السوقين، مو تنتبهين بعد. بعد ما انتبه. خوش حياتي، توكلي حياتي، فدوى العينك، قلبي روحي. اخ يا أبي. افضحك اليوم، اليوم انشر الصورة حياتي. ها شنو؟ تأخرت على موعدي ويا براء حمزاوي، راح اقتل ورا سيارتها.